مبسوط. لازم تحس بألمه. لا تخاف، انت بحرقك بعده. هون المكان. طيب خلينا نركض. حاضر. لا تموت كاظم، يلا قوم. قعدوا على الكرسي. معلم سامحني ما قدرت انقذك. اصلا انت اللي لازم تسامحني. اذا بدك فك لك ايديك، بسمح لكم تلفوا بعضكم اخر مرة. شو؟ عباس، شو هالصوت؟ هي مراد آغا. شو؟ عباس بعد من عندك، هلا بتحترق انت كمان. معلم علي ميماتي صار عنا. معلم اتركني انا اوصل. مفتاح الكلبشات مع هاد. اركض اركض. ابنك عندي، ما بتحسن تقتلني. انت منيح كاظم؟ منيح. يلا ميماتي انتوا روحوا بلحقكم بعدين. ليش؟ معلم عندي شوية شغل.